السلام عليكم. النهاردة بقى هنعمل مكرونة بالجمبري. أظن أسهل من كده مفيش. كل مرة بقى نحتار إحنا هنعمل إيه النهاردة. مكرونة بالصلصة الحمراء، مكرونة في الفرن، مكرونة بالبشاميل، مش عارف مكرونة إيه. لا، النهاردة هنعمل مكرونة بالجمبري. وصفة سهلة كلها في حلة واحدة. أظن بقى يعني كده أسهل من كده مفيش. شايفين الشكل جميل إزاي؟ وسهلة جدا، مكوناتها بسيطة، موجودة عندنا كلنا في البيت، وأسرع من كده مفيش غدا. شايفين جميلة ازاي؟ الريحة خطيرة، ريحة الجمبري تحفة يا جماعة، تحفة، يا ريت نجربها. يلا بينا. هنجيب كمية جمبري، الكمية المناسبة للأسرة بتاعتنا. هنبدأ الأول بتقشير الجمبري. أظن أسهل من كده مفيش. ناس كتيرة ممكن تكون متعرفش تشيل خيط الرمل منه، لكن هو سهل جدا. أول حاجة هنشيل الراس، هنشيل الشعيرات اللي تحت دي اللي هي الرجلين بتاعته، ونشده من عند الديل. خلاص شلنا القشرة الخارجية بتاعته. هجيب خلة من بتوع الأسنان أو حرف سكينة رفيعة، ومن عند العقلة اللي تحت خالص اللي قبل الديل هدخل الخلة، هشد، هيطلع معايا خيط الرمل بكل سهولة. شايفين؟ ما نجيش ناكل بقى نلاقي الجمبري بيقرقش في سناننا، أو نفتحه بسكينة ويتبهدل مننا. هقشر الجمبري كله واشطفه شطفة سريعة، واديله عصرة ليمون خفيفة لو حابين. باتشي وقفلنا ومستنية نخلص تصوير، مستنية تاكل. كده خلصنا الجمبري، نبدأ في وصفتنا. حلة على النار أو طاسة على النار، هحط شوية من الزيت يسخنوا شوية. أبدأ أضيف بصلاية مفرومة، وأقلبها. هنديها تشويحة سريعة، مش عايزين نغمقها، يعني يا دوب نشوحها كده. هضيف شوية من الجزر المفروم أو مبشور زي ما نحب، تشويحة كمان سريعة. في النص كده أحط فصين توم مبشورين أو مفرومين، يطلع بس ريحته، وأبدأ أقلبهم مع البصل والجزر. لو عندنا جنزبيل فريش أقدر أحط في الوقت ده، أنا ما كانش عندي صراحة فهحطه باودر. أقلب وأبدأ أضيف شوية من المشروم. طبعا المشروم كمان بيدينا طعم جميل، بيضيف إضافة حلوة للمكرونة. أقلب وأبدأ أحط الجمبري. هحط شوية من الجنزبيل البودر، ومعلقة من الملح، معلقة من الفلفل الأسود، وأقلب لحد ما لون الجمبري يتغير. طبعا الجمبري ما بياخدش وقت على النار، ما نطولش عليه علشان ما ينشفش. الريحة ما اقولكوش عاملة ازاي، ريحة الجمبري تحفة، ريحة الجنزبيل يعني مع البصل بقى والثوم تحفتين. وصفة جميلة جدا، سهلة جدا، بسيطة جدا. في نفس الوقت نكون حاطين المكرونة على النار تتسلق. طبعا اي شكل مكرونة نحبه بقى، برضو ما نطولش عليها علشان ما تبقاش مهرية. مجرد ما الجمبري اخد لون من فوق ومن تحت، ابدأ اضيف المكرونة واديها تقلبتين، وخلصت الوصفة. اظن اسهل من كده مفيش. الريحة يا جماعة خطيرة، يا ريحة الجمبري روعة روعة. شايفين الشكل؟
شايفين المنظر جميل ازاي؟ الريحة جميلة جميلة جميلة. رشة بقدونس من فوق أو كزبرة خضراء بتدينا كمان إضافة للطبق. باتشي يعني مش مستنياني أساسا أكمل كلام، ممكن تخطفوا دلوقتي وإحنا قاعدين. شايفين المنظر جميل إزاي؟ الريحة جميلة جميلة جميلة. وأسهل حاجة ممكن نعملها للغدا، وصفة سهلة سريعة، حلة واحدة، مفيش مواعين كتير، يعني السهل الجميل. الريحة خطيرة، ريحة الجمبري تحفة يا جماعة، تحفة، يا ريت نجربها. أسرع من كده مفيش. ممكن كمان نسيت أقول إن إحنا ممكن كمان نحط معاها بلح البحر لو عندنا، ممكن نحط قطع صبيط، لكن هي بالجمبري لوحدها خطيرة. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم. ما تنسونيش الاشتراك في القناة، لايك وشير، وبألف هنا وشفا.